ساره، اليوم يا اكله حابة تاكلين؟ اجاني بالي والله اكل ايراني. ايراني؟ نعم. متاكدة؟ ايه. يلا امشي خلينا نروح. والله؟ والله العظيم. يلا. حضر بس ايان ونروح. جاهز. ساره. نعم. انا صح عزمتك. نعم. زين، بس تعرفين من اللي راح يدفع الفلوس؟ حبيبي، من يكون نحن فلوسي فلوسي فلوسك وفلوسك فلوسي، يعني إيه؟ ما في دعوة، ما في فرق. يعني انا وياك هسه ماكو فرق. اي حب امري، روحي دفعي انت يا قلبي، ماكو على فرق. رأسي. يا على رأي فديت هالجمال يا عمري، فدوى لقلبك. اليوم حسابنا طلع وكنا طلع. شنو شعورك وانت راح تعزمني على الاكل؟ شعوري؟ ايه. شعوري جدا جميل يا عمري، لان اذا ما طال مطلعك وطالع من البيت اكيد يعني مشكلة. طبعا. يعني انام بالصاله. باللوت. فخليني اروح يعني بس هذا الشيء من وراء صح لو انا خشمك. غلطان؟ لا، هذا عزيمة لا من لا وراء والله خشمك. العظيم من كل قلبي. عوفي خشمه وانا من خشمك كبير. لا يكفينا اصلا. وصلنا للسنتر والاكيد قبل لا ناكل زوجتك لازم يشتري. اذا مرة وياك لازم تشترون اغراض. زين؟ على مود لان مو لازم علي المشتريات هون. okay. يعني هاي بس ناكل مو؟ نعم بس جابتنا ناكل. ذهب. ايه. صدق تحكين انتي؟ والله صدق. واشتريت الحمد لله والشكر. لا، اشترينا الايام. مطرت الدنيا. تاخرنا على الموعد. بس حلوة انه رومانسية مطرت الدنيا وحاطة مظلة على مود. يعني انا متنقع وانتي وين متنقل؟ drama queen، drama queen متنقل ترى كله ماي. خليني شوية احط لك بالنشافة يا حبيبي. طبعا هنا مركز المدينة، مدينة بروكسل. راح نوصل للمطعم ام السوس. يلا بعد شوية. عود يا لا بنت. تحكيني لان ما اقدر اسوق اذا ما اشوف العربانة. شوفوا هذا المطعم. انا اخذ المنيو هيجي لان اعرف كلش زين شو راح اكل. بس ناخذ المنيو هيجي. انه جوج كباب. جوجة اي وسبزي. سبزي انت. انا سبزي. سارة، وجهك انت مال هاي المطاعم. شنو؟ انت وجهك مال هاي المطاعم. ليش في وجهك؟ لفة فلافل والحق ربعك. اختار نفسك. طبعا هنا عيوني جوعان. اكل عيوني. انت راح تاكلين عيوني؟ عيوني جوعان عيوني. عيون. اجى الاكل. الف صحة وهنا. ايه هسه انت اكلي، انا خلي عيان يمي، وبعدين لما تخلصين قولي لي انا اكل، ماشي؟ مو كنا عزابيين انا وياك كبل بس كبل. ان شاء الله مرتاح حبيبي. انا حبيبي كلش مرتاح يا عمري، والله العظيم كلش مرتاح. مبين شقد مرتاح. هذا ما اقعد اقعد اقعد. ما يخلونا ناكل، اكل انا على مود بعدين ياكل هشام. هسه زين انا من اكلت مو خليته يمي، شو سلمى مخليته يمي. إيه. هيا هسه هشام جاي ياكل، لقينا كرسي على ايام. هيا حتى ما يخلي. اي وخليته يمي. وهذا الوقع ما يخلينا ناكل. شوف ايش يصير، شو يسوي على هشام. لابسين مع بعض نفس اللون. حق الله اموتك، ها خلينا اكل. لا تطولني. وخر ايدك، وخر ايدك. بعد ما خسرنا فلوس هشام رجعنا بالبيت، رجعنا بسرعة، كلنا بسرعة، كان واحد جاي يركض ورانا، طبعا عيان يركض ورانا. شوف الحال المسكين، حتى قرآن جاي يسمع من أساس. يعني تتوقعون ايش قد صرفنا يا هشام؟ $100 ماكسيموم. آخ قلبي. شكرا للعزيمة حبيبي. أجيب لك شي باراسيتامول شي على راسك؟ هيديك بس تشفيني شعرك. إيه، أنا أشفي شعرك.